هذا هنا عندنا المطبخ، تمام. بس اشتري طباخ واشتري ساحبة. زين، هذا يعني تدخلين تكون مطبخ. هنا بنات عندنا الصالة، تمام. هاي كلها صالة، معلش بالهوسة، هاي كلها باكر اني اعدلها وارتبها. بعدها تجين من هنا تكرمون بنات، هذا الحمام. هنا عندنا غرفة النوم، هاي غرفة النوم بنات، شوفوا. حاليا كل شي ما بيها، كل شي ما بيها، بس نجهزها ان شاء الله انا وياكم بالايام الجاية. بنات، أنا ليش حايرة بين الاثنين؟ لأنه اثنيناتهم مهمات، الطباخ مهم والبردات مهمة، بس أنا شنو بنات أقصد إنه أني البردات لازم أجيب البردات بالضبط، يعني ما أريد أخرب الحائط ولا أريد أخرب أي شيء. هاي البردات اللي تكون من السقف ونازلة لازم أتعامل ويا شركة. حلو. والطباخ همينه مهم على مدركين، بس أنا حاليا يعني تعرفون تصرفت خليت شوشف يعني okay على مود الشمس وهم على مود واحد يستر روحه. اما بالنسبة للصاله بنات ما يهمني صراحة، لانه انا اصلا ما عندي شغل بالصاله، هي يا دوب اروح اكل وبعدها اجي هنا بالغرفة. فراح اسمع كلامكم، نشتري طباخ اول شيء حتى ناكل.